شايفين الجبنه سايحه ازاي؟ شايفين عامله طبقتين ازاي كده اللي احنا حطيناها في الاول، وبعد كده حطينا بيبروني، وبعد كده حطينا الطبقه التانية. فظيعه فظيعه فظيعه. يلا بقى ندوق. بصوا من تحت، خدت لون كده بسيط ذهبي، بسيط جدا. بصوا الاطراف، كأنكم بتاكلوا بيتزا بالظبط. هي فكره البيتزا عامه. يلا نسمي الله وندوق. هاي يا حلوين، عاملين ايه؟ جايلكم النهارده فيديو جديد. هنجرب مع بعض شويه وصفات من التيك توك ونشوف تستاهل التجربه ولا لا، وهنقيمها مع بعض. اول وصفه كده معايا هنحتاج فيها عيش تورتيلا، وكمان بيبروني، وهوت دوج، وبيضايه، وسمسم، وجبنه موتزاريلا. فتعالوا نشوف هنعملها مع بعض ازاي، ونشوف طعمها في الاخر حلو ولا وحش. انا هنا جبت التورتيلا زي ما انتم شايفين، وحطيت الهوت دوج وقفلت عليهم بقى كده بالخله الصغنطوطه دي اللي احنا بنقفل بيها لما نكون حاشين فراخ او حمام. بس كده طلعت معايا بالشكل ده. بعد كده هنجيب البيضايه، هنحط عليها رشه صغيره من الفلفل الاسود، وهحط عليها شويه سمسم، وهنبدا بقى كده نضربها. وهنجيب الفرشه بتاعتنا، وهنبدا ندهن الاطراف كده كاننا بنعمل بيتزا بالظبط. وبعد كده هنبدا ننزل بطبقه كده من الجبنه، وبعد كده هبدا انزل بالبيبروني، وبعد كده هبدا انزل ببقيه البيض اللي احنا ضاربينه بقى كده. هحط جبنه تاني، كده خلاص بقت جاهزه. احطها بقى في الفرن 5 دقايق كده على الشوايه تاخد لون كده، وكمان الجبنه تسيح، وبعد كده نجيبها بقى معاكم علشان ندوقها ونقيمها مع بعض ونشوف تستاهل التجربه ولا لا. بس انا متفائله من شكلها كده، والمكونات بتاعتها خطيره. هرجع لكم تاني بعد ما تستوي. شايفين شكلها؟ العيش خد لون حلو قوي من بره، والسمسم شكله خطير، والجبنه الموتزاريلا ساحت وبقت زي الفل. قعدت بالظبط 5 دقايق حطيتها على الشوايه، خدت اللون التحفه ده. فتعالوا بقى نقطعها مع بعض وندوقها. شايفين الجبنه سايحه ازاي؟ شايفين عامله طبقتين ازاي كده اللي احنا حطيناها في الاول، وبعد كده حطينا بيبروني، وبعد كده حطينا الطبقه التانية. فظيعه فظيعه فظيعه. يلا بقى ندوق. بصوا من تحت، خدت لون كده بسيط ذهبي، بسيط جدا. بصوا الاطراف، كأنكم بتاكلوا بيتزا بالظبط. هي فكره البيتزا عامه. يلا نسمي الله وندوق. بسم الله. اختراع، اختراع بجد. ناخد بقى كده قطعه من البيبروني والجبنه، خطيره. والجبنه سايحه بقى كده، فظيعه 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 فظيعه. اديلها 10 من 10. يلا بينا بقى على الوصفه التانية. تاني وصفه معانا النهارده هنحتاج فيها
بطاطس او فرايز، ومعايا كمان لانشون بالبسطرمه، وكمان معايا جبنه شيدر اللي هي بتاعه البرجر. معايا هنا 3 قطع على قد الكميه اللي انا هعملها، ومعايا كمان خيار مخلل هقطعه معاكم دلوقتي، وتعالوا بقى نشوف مع بعض هنعمل وصفه ازاي. حطيت بقى شويه من البطاطس كده في الاير فراير، وما حطيتش معاها ولا نقطه زيت. حبيت ان انا اعملها كده خفيفه وما تكونش فيها زيوت كتير، واتاكدت ان ورق الزبده بتاعي ما بيلزقش، علشان في انواع من ورق الزبده بتلزق. فلو الورق بتاعك بيلزق ولا حاجه، حطي بس كده رشه صغنططه من الزيت. جبت هنا بقى كده الخيار المخلل وبدات ان انا اقطعه كده شرايح كده صغنططه. وهنا البطاطس كانت خلاص خلصت، جبت الطاجن بتاعي ده عشان انا لسه هدخلها الفرن علشان الجبنه تسيح. حطيت بقى كده البطاطس جوه الطاجن، وبعد كده نزلت بالخيار المخلل اللي انا قطعته فوق البطاطس. وبعد كده جبت بقى كده كام شريحه من اللانشون حطيتهم كده فوق بعض، وبدات ان انا اقطعهم كده قطع صغنططه، وبدات انزل بيها كده فوق البطاطس. واخر حاجه طبعا هحطها وهي الجبنه، وبعد كده هدخل بقى الطاجن ده في الفرن. هيقعد بالظبط 5 دقايق، ممكن ما يكملش على حسب درجه حراره الفرن عندكم يعني. بس اول ما الجبنه تسيح هبدا ان انا اطلعها من الفرن، وهوريكم شكله بعد ما اطلعه من الفرن. ما تروحوش في حته، استنوني. طلعتها من الفرن وزي ما انتم شايفين كده الجبنه ساحت على الوش. وهحط بقى كده رشه من بهارات البطاطس. شايفين الجمال؟ خطيره. هنبدا بقى كده نسمي اللون دوق. ريحتها خطيره مع بهارات البطاطس دي، بعشقها بعشقها. بصوا، خدت كده من كل حاجه، من الخيار المخلل والبطاطس واللانشون بالبسطرمه مع الجبنه كمان. ندوق بقى. بسم الله. تحفه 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 تحفه، ولا غلطه. هي بس لازم تتاكل وهي سخنه كده، عشان لو بردت الجبنه كده هتجلد بقى كده وتمسك فيها، مش هتبقى حلوه. هي حلاوتها تتاكل وهي سخنه. فظيعه فظيعه فظيعه. الوصفه دي كمان هديلها 10 من 10. فالنهارده الفيديو كان حلو جدا، والتجارب كلها كانت تحفه. شايفين بس الشكل؟ خطيره. اعملوها هتعجبكم جدا. طبعا لو ما عندكوش بقى لانشون بسطرمه، ممكن تحطوا لانشون عادي، ممكن تحطوا سوسيس، ممكن تحطوا سجق، ممكن ستريبس. يعني ينفع نعمل بيها ميكسات اكتر من كده. تالت وصفه معانا النهارده هتبقى مشروب هنستخدم فيها مشروب يوسفي من سانتوب. ده يوسفي مشطشط. وكمان هنستخدم سيفن، ومعايا شرايح ليمون. تعالوا بقى كده نعمل المشروب مع بعض ونشوف طعمه يستاهل التجربه ولا لا. جبنا الكوبايه كده بتاعتنا، وهنا المشروب بتاع اليوسفي ده انا حطيته شويه في الفريزر علشان كنت عايزاه يجمد شويه. هو ما جمدش قوي طبعا، انا عايزه بس فيه شويه تلج. شايفين التلج اللي فيه؟ هبدا انزل بقى بيه كده في الكوبايه، وهبدا انزل بقى كده بشرايح الليمون. وبعد كده اخر حاجه هنزل بيها وهي السفن. تعالوا بقى كده ندوق مع بعض. اولا ريحته تحفه. بسم الله. تحفه. ده احلى مشروب صيفي منعش كده في الحر اللي احنا فيه ده. خطير خطير خطير. طعمه حلو جدا، الميكس ده خطير. الليمون مع العصير مع السفن تحفه. دوت اديله 10 من 10. جربوه هيعجبكم جدا جدا جدا. كده يكون الفيديو النهارده خلص. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش لايك وكومنت حلو. استنوا ان شاء الله فيديوهات تانية كتير هتعجبكم. هتوحشوني جدا. باي باي.